تحياتي للسي احمد من مدينة قلميم. انا اللهم بارك. هاي الجلابية واجدة، التوب من عنده وخدمنا ليه بهاد الخدمة هادي، اللهم بارك. زعما معايا انا على الخياطة يشوف الاخوان. خدمنا ليه بالسفيفه كوزه، حاجة مليحة، العقيدة بلديين، زواق الدبانه دار، اللهم بارك. السفيفه عريضة طويلة تبارك الله، والخماسي اللهم بارك. هانتوما كتشوفوا هادي الجلابه ديالك، غادي نبارطاجي معاك الجلابه ديال نسيبك. وبالنسبة لهادي الجلابه ديال الولد الصغير، فالصراحه ما كنخدموش الوليدات، ولكن كنا بروغرامين نخدموها بالماكينه. ساعة دوزناها باليد الصناعي، قال لك نخدمها ليه باليد فرشمان. ها هي هذه الجلابه الاولى. اما الثانية راه ما خرجتش لنا في العبار، عبار صغير، غادي نديروها قندوره. دابا غنصيفطو لك هادو باش تقضي ان شاء الله، والاخرى ملي توجد ديال الولد راه نصيفطو عليه ان شاء الله. تسنى باش نوريك الجلابه الاخرى ديال في الفيديو الثاني ديال نسيبك. تحياتي ليك وشكرا جزيلا، واسمح لنا تعطلنا عليك.